كنتمنى نعيش ولو عيشي ربع ساعة نص ساعة بحالهم هكا، نكورها مع الدراري هكا كيما كنت. انا توحشتهم بزاف، خصوصا الوالد ديالي، يعني راجل كبير ومريض، يعني في اي لحظة يقدر يموت وما تشوفوش. وما كنقدرش نتمشى حتى في السبه ديالو عاوتاني، ما تقدرش تتمشى تعيش حياتك عادية بحالك بحال الناس، ما تقدرش. شنو لقيتي في اسبانيا؟ كانوا كيقولوا لي عتمشي يعطيوك الدار، يعطيوك فلوس، يعطيوك، يعني داك الشيء ما كاينش منه. يعني هذا الشيء هذا عيب، بنادم ما يكذبش على راسو، بنادم مريض صعيب عليه هنا. الوالدة كنقول لها اسمح لي، اللي عطى الله هو هذا، ما كرهتش زعما انا نفرحك بحالي بحال الدراري الحومه وهادي، انا نجي، ولكن اللي عطى الله هو هذا. بداو الفيديو مع المتتبعين ديالنا، اخوان ديالنا، الناس المحسنين، الناس الكرام، الناس اللي الجود، الناس الخير، كنشكركم حيت ديما كتكونوا واقفين معنا ملي كنصوروا شي حاله بحال هكا، شي انسان كيكون محتاج مساعدة او لا انسانه. فالحاله ديال اليوم يعني جينا عند الاخ محمد مدينة ساباديل. اخ محمد واحد من ضمن بزاف ديال الناس اللي كيكونوا عايشين في معاناة محتاجين المساعدة. المساعدة ديالكم، لان الاخ محمد عنده عاهة مستديمه، ياك؟ اعاقه دائمة، اعاقه تعرض ليها في المغرب. غادي نعرفوا القصة كاملة كيفاش تعرض للاعاقه وشنو كيدير هنا وشنو المعاناة ديالو كاملة، نتعرفوا عليها ان شاء الله. بغيناكم غير اللي يقدر يساعد، حيت هذا مولفين كنقولها في الاخر الفيديو، mais هذه المرة بغينا نقولها في الاول، اللي يقدر يساعد بشي حاجة مرحبا، راه النمرة ديال الاخ محمد غتكون محطوطة، واللي ما قدرش يساعد ولو غير الدل على الخير كفاعلوه، partager الفيديو ونشر الخير مع خوتك. خويا محمد مرحبا بنا عندك في ساباديل. خذ راحتك، ما دهاش ما والو، عاود لينا القصة ديالك، انت كيفاش توقع لك هاد العاهة المستديمه هذه؟ انا خلقت صحيح عادي normal، كنلعب كنجري كنلعب مع الدراري كره عادي. حتى واحد المرة كان رمضان، فهمت، مول العصر، كان واحد الراجل الجار ديالنا جبرني كنلعب مور الزرب ديالو في الهندية بواحد الحديدة كنقطع بها، وهو ضربني على غفلة قدام اللابابو ديالو، ضربني الركبة د رجلي، هذيك هي الاولى والاخرى. صافي بقيت كنعرج شوية بشوية، داز عام الجيران هما اللي اكتشفوا بان انا راه كنعرج صحيح، فهمت. قالوها للوالده، ملي الوالدة قالتها للوالد داوني للطبيب، من داوني للطبيب داروا لي الابره، براو لي ديك الحبوب وكذا، ولكن رجلي ما براش، هكاك بقيت كنعرج لي حتى الساعة باقي هكاك. يعني انا السبب ديالي كان هو داك الراجل، وهذاك هو السبب ديالي. ما دعيتوه، ما طلبتوش حقكم يعني والو؟ في ديك الوقت هذاك ما دعيناه ما والو. يعني فين بلاصة في المغرب؟ في طنجه. في طنجه. كان الجار ديالنا الدار قبلت الدار، يعني قالوا صافي راه حاجة بسيطة دابا العائلة يبرا وهذه. دازت مده طويلة صافي بقيت انا هو هكاك. كنتي شحال كان في عمرك ديك الساعة انت ملي ضربك هذا الراجل؟ كان في عمري ديك ما بين 5 سنين 4 سنين ونص، هذا الجهد ديالي. كنتي باقي صغير؟ كنت باقي صغير، كنت باقي صغير، وكان وقع لي بحال هكا وصافي. يعني خمسة الطبيب داروا لي الابره ديال ديك الحبوب يبسوا لي، ولكن اعاقه بقات صافي كل عام. يعني هذا الراجل هذا نتمنوا ليه الجزاء ديالو في الدنيا قبل الاخرة، لانك انت ضيعتي واحد الشاب، ضيعتيه في حياته ما يقدر يدير والو. اخويا محمد، المهم كبرتي مع الاعاقة هذه ولفتي عليها. مشيت داوني الوالدين ديالي للطبيب وهذه، ولكن داك الطبيب المغرب مع شحال هذه، يعني الطبيب صعيب تما في المغرب. داوني كورطوبي، الا كتعرف كورطوبي ديال العطان، بقيت متبع معاهم rendez-vous وكنشرب في الادوية. الساعة صبروني في فراش 3 ايام، نعست 3 ايام، من بعد عيطوني يما قالوا لا اجي، مشينا قالوا لا ولدك هو كيكبر هو كيبرا، صافي ولدك غيخرج من هنايا، صافي الطبيب كيسلمو، ودابا ولدك هو كيكبر هو كيبرا، وباقي لحد الساعة باقي كنتسنى الفرج من عند الله اللي عطى الله. هو الطبيب المغرب هو الطبيب المغرب. اخي محمد حنا عارفين كيفاش داير يعني، وهذاك هي السبب ديالي تما فين تكون لي بزاف ديال الامراض، مثلا التبول لا ارادي، ما كنقدرش ما كتقدرش تصبر، ما كنقدرش نصبر، ما كنوانطرش، وهذا كيسبب لي الارهاق، يعني ما كنعشش مزيان. يعني دابا ساعة كنوض لافابو كنبول عشويه، والحريق، فهمتي، الحريق ضروري، الحريق ما كيزولش مني. وما كنقدرش نتمشى حتى في السبه ديالو عاوتاني، ما تقدرش تتمشى تعيش حياتك عادية بحالك بحال الناس، ما تقدرش. دابا انايا عندي تقريبا 5 سنين هنايا، باقا اللغة ما دخلتليش الراس. 5 سنين اللغة يعني لا اوراق لا والو. السبه ديالها، السبه ديال انا ما ندازمش مع الناس، السبه ديال هذاك البول ما كنخرجش. قبل ما نوصلوا لهنايا خويا محمد، بغيت نعرف شنو الاحساس ديالك، يعني الاحساس من قلبك. بغيتك دابا، حيت حنا دابا كنهضروا بالشعور من القلب، الاحساس ديالك ملي كتشوف الناس طبيعيا كيتمشاو عادي، كيجريو كيلعبوا، وانت باقي كتصير، شنو الاحساس ديالك ملي كتشوف؟ بعد الساعات ما نكذبش عليك كنت كنقول كنتمنى نعيش ولو عيشي ربع ساعة نص ساعة بحالهم هكا، نكورها مع الدراري هكا كيما كنت. دابا انا كيعجبني نتفرج كره، يعني الهواية ديالي هي الكره. واخا كنت مريض كنت كنلعب كره، ولكن كنتمنى زعما نلعب بحال الدراري. دابا انا حاليا كنمشي نكامبو كنبقى نشوف هكا نمشي بحال، يعني كتفكر الصغور وكتفكر. الحمد لله على كل حال، فهمت يعني. الحمد لله، الانسان يقول الحمد لله. عرفنا دابا القصة ديال اخ محمد، كيفاش توقع عليه هذا المشكل، كيفاش يعني لقى راسو في اعاقه. دابا ندوزو للمرحلة ديال انك انت هنا في اسبانيا. قبل ما ندوزو للمرحلة الاسبانية، بغيتك توجه شي نداء لهذاك ولد الحرام، حاشا السامعين، اللي ضربك ورزقك في صحتك من الصغر. غادي نقول له الا كان هو السبب فعلا، نقول له ربي بيناتنا صافي، يعني ما غاديش، حيت انا داز عام عاد مشينا للطبيب، فهمت. ولكن يعني هذيك هي الاولى والاخرى، يعني الجيران كاملين عارفينها، الناس كاملين عارفينها، الوالدين كلشي عارف، ولكن ما دعينا ما والو. لا حول ولا قوة الا بالله. اخ محمد تحصل على فيزا وجا لاسبانيا كأي واحد طموح باش يتعالج. جيتي هنا خي محمد لاسبانيا، بلا ما ندخلوا في التفاصيل كيفاش الفيزا خديتيها الى اخره، جيتي لاسبانيا شنو لقيتي هنا في اسبانيا؟ ما لقيتش داك الشيء اللي كانوا كيقولوا لي الاولانية. هذاك الشيء بغينا نعرفوك شنو يعني لقيتي في اسبانيا. كانوا كيقولوا لي عتمشي يعطيوك الدار، يعطيوك فلوس، يعطيوك، يعني داك الشيء ما كاينش منه. يعني هذا الشيء هذا عيب، بنادم ما يكذبش على راسو، بنادم مريض صعيبة عليه هنا، صعيبة عليه بزاف. يعني ديك الهضرة كان عنده شي واحد اللي وقف معاه صعيبة بزاف. يعني ديك الهضرة اللي كيقولوا انك تطلع اوروبا يدرعوك ويجيبوك ويوقفوا معاك، خصوصا من كورونا لهنا بزاف تبدلت، بزاف تبدلت اوروبا، خصوصا اسبانيا. اسبانيا كيعاودوا عليها الناس شحال هادي ما كانش بنادم هكا كينعس في الزنقة، وما كانش. دابا تينا كتشوف بنادم بزاف في الزنقة وما كاينش اللي يديها فيه، مرة ما كاينش اللي يرحمه ولا. وتا خويا محمد، مني جيتي لاسبانيا فين عطيتي الراس، فين مشيتي، يعني فين مشيتي، شكون اللي وقف معاك، فين كتبات، فين كنتي؟ انا وقفت معايا اختي كنسكن معاها. يعني عندك الاخت ديالك هنا؟ جيت عند اختي، بقيت مع اختي، ولكن دابا حاليا تقريبا 5 سنين العواول ديالها كبروا، فهمت. الاخت ديالك مزوجه وعندها ولادها والدار مضيقه وكيبغيو يخرجوهم من السكنة، فهمت. الله يحسن العون الجميع، فهمت. ودابا حاليا ما كرهتش انايا زعما نخرج نقلب على راسي، ولكن العين بصيرة واليد قصيرة، يعني ما قدرتش، عندي شي جهد، ما كرهتش، ولكن الجهد ديالي لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا العواول اختي كبروا، ملي كانوا العواول صغارين كنت كنتخشى بيناتهم، الدنيا هانيه. عند البنات اختك؟ عندها جوج ديال البنات وجوج ديال الذكور. normal خويا، حنا ساكنين دابا 3 بينا في بيت واحد، يعني صعيبة بزاف، يعني صعيبة بزاف. كما فيها جوج، واحد فوق واحد تحت، يعني صعيب. العايل كبر ما بقاش كيقدر يبغي يطلع، ما يبقاش يرضى، بومبيه قريبا وجهه، فهمت. يعني الله يحسن العون. خويا محمد، يعني دابا بغينا نتقربوا لك اكثر، وبغينا نعرفوا شنو الاحساس ديالك انت دابا حاليا، انك انت باغي تخرج من عند الاخت ديالك باش تخلي ولادها ياخذوا راحتهم وحتى انت تاخذ راحتك، ولكن ما قادرش، حيت انت ما قادرش تخدم، ما قادرش توفر الكرا. شنو الاحساس ديالك؟ يعني بغينا نعرفوا الاحساس ديالك هكا. الاحساس ديالي كنخاف، كنقول دابا انا قبل ما نجي عندك كنت متردد، كنقول عندك نقول شي حاجة عاوتاني الاخت ما تبغيش ولا شي حاجة، فهمتي؟ لا الاخت ديالك يعني كنوجهوا ليها بعدا واحد التحية كبيرة، الاخت ديال محمد، لان اخي محمد الاخت راه كتكون معذوره، لان راه عندها الزوج ديالها وعندها مسؤولية وعندها ولادها، يعني فهمت. يعني الاخ راه صعيب انك الاخت تهزو، ومع ذلك هزاتك الاخت ديالك، الله يكثر خيرك وشكرا لك، وما قصرتيش مع الاخ ديالك يعني. ولكن دابا الاخ محمد راه بغى صافي، ما بغاش يكثر على اختو، راه بغى يسكن، ولكن ما قادرش يخدم باش يخلص الكرا. داكشي علاش جينا عند الاخ محمد. وبالنسبة للوراق 5 سنين وانت هنا، شنو الوضعية ديالك الوراق؟ الوراق انا قلت لك دفعت مرة الاولانية على حسب الاعاقة، يعني ال informe ديال الطبيب وكذا، رفضوا لي. واليوم عاوتاني اليوم هي صدفات، انا شتي انا جيت من عند محامي عندك عاوتاني رفضوني نفس ال système. كيقولوا بان ال dossier ديالك يعني ما مفهومش الطلب ديالو، وانا دافع بالوراق ديال الطبيب ديال كل شيء، فهمت؟ عندي المسائل ديالي كاملة. هما كيفهموها اللي بغاو، هما كيفهموا هما اللي بغاو، كيشوفوا الحالة ديال السيد كيعرج ما كيقدرش يتمشى. دابا انت خويا محمد قلتي اليوم يلاه كي جيتي مع المحامي، شوف سبحان الله بالصدفة باش جينا كنصوروا معاه يلاه جا مع المحامي، تقدر تورينا الورقة اللي عطاها لك المحامي؟ ها هي فين هي يعني بحال ديك الورقة الاولانية مرة اخرى. هي وريها الناس اللي كيفهموا يا خويا. اللي يقدر يتوسط راه غنقدروا كاع نصيفطوها له. ها هي ورقة جاية من عنده. المهم ها هي فيها هنا dénégation. خويا محمد، هذا المحامي هذا شكون دار لك هذا المحامي هذا؟ المحامي ديال الدولة، ماشي ديال محامي الدولة. ديال الدولة سكاي. محامي حيت كاينين محامي privé وكاين اللي كتخلصوا بفلوس انت، وكاينين محامي ديال الدولة. ولكم ان تعرفوا يعني محامي ديال الدولة ماشي محامي دابا حاليا ما شرح ليش حتى علاش. حيت دابا انا نقول لك المضمون ديال هذا الرفض علاش، حيت هنايا عندهم واحد ال système كيقول لك باللي الا انت عندك اعاقه في بلادك وجيتي فيها لهنا، حنا راه ما عندنا ما نديروا لك، حنا كنعاونوا هذاك اللي عنده اعاقه هنا، ولكن راه كاينين محامي ديال الفلوس اللي يقدر يوقف معاك بال infirmier ديال الطبيب كيعاونوك، حيت كنعرفوا شحال من الحالة جاو اعاقه من المغرب وعاونوهم هنا، عدلوا لهم الوراق وعطاوهم حتى الديور فين يسكنوا. انا هادشي اللي كيقولوا لي الناس، فهمتي؟ هادشي علاش انا جيت عندك هنايا، لان ديال الدولة ما مسوق لكش، يعني عنده بزاف ديال الناس، فهمتي؟ خي محمد شي واحد ديال الفلوس اللي يوقف معاك غيوريك ويقول لك جيب هادي وجيب هادي. خي محمد هنا حاس بك والله العظيم، لا حاس بك، وحتى المشاهدين اللي كيتفرجوا فينا حاسين بك، لان حتى شي واحد راه ما يقدر يتحط في الموقف اللي انت فيه، يعني انت ساكن في واحد البلاصة يعني ما باغيش تكثر على الاخت ديالك، وفي نفس الوقت 5 سنين وانت هنا الوراق ما عندكش، كتدفع كيرفضوا لك، يعني كتشوف واحد المستقبل عندك انت ما معروفش. لا والو ما معروفش. الوالدين ديالك باقيين في الحياة؟ باقيين pauvre. واحد الوالد راه شنو كيقولوا لك الوالدين ديالك؟ الوالدين ديالي كيقولوا لي شني واش ما عاد تجيش، فين ما تهود اختي ولا كذا يقولوا لها فين هو خاك، فين كيجيب لهم الله زعما هي اللي كتعطي الوراق ولا الناس كبارين ما تيفهموش مساكن، توحشون بنهم، ولكن كنعيان نبين لهم انا مزيان انا مزيان، اللي عطا الله هذا شحال يساعد. هما شوف الوالدين كنقول لهم صبروا صبروا ودعيو معايا. الوالدين اخي محمد راه واخا يكون الانسان كما كان، الوالدين كيتوحشوا كتبقى واحد الطرد الكبده ديالهم، surtout انك انت عندك واحد الاعاقة. انت انا ما عمري خرجت في المغرب، ما عمري زعما سافرت، كنت معايش مع والدي، ما عمري سافرت. لاول مرة كنسافر كنجنن، يعني توحشوا لي بزاف. انت ما توحشيهمش؟ انا توحشتهم بزاف، خصوصا الوالد ديالي، يعني راجل كبير ومريض، يعني في اي لحظة يقدر يموت وما تشوفوش. دائما فين ما انا كنهضر معاه كيأثر عليا، كيقول لي اولدي خايف عا ما تشوفنيش، خايف عا ما تشوفنيش، خايف عا ما تشوفنيش. انت ملي كتسمع الهضرة هذه من عند الاب ديالك ما كنبقاش نقدر نزيد نهضر معاه، مرة اخرى كيبغي يعيط لك داك ما كنبغيش كاع نهضر معاه. علاش؟ ديك الهضرة ديالو كتجرحني من داخل، انا ما بيديش، ولكن هو مسكين عاوتاني هو ما بيدوش، بغى يشوف ولده، فهمت؟ ما كرهتيش دابا انت ما كرهتش انا دابا نكون معاه، ما كرهتش، ما كاينش شي واحد ما كرهش يكون مع والدين ديالو. والده كبريه فين ما كتشوف شي واحد اذا جا من الحومه طلع كتقول فوقاش عيجي ولدي وهذا، الله هو هذا، ما كرهناش. انتم كتشوفوا الاخوان، يعني كتشوفوا الحالة ديال السيد قدامكم، يعني ماشي شي حاجة، ها هو قدامكم كيبان. اللي بغى كما كيقولوا اللي بغى بيت في الجنة قدام الرسول صلى الله عليه وسلم، ها الخير فين يديروه، ها الانسان محتاج مساعدة قدامكم كتشوفوها. يعني السيد سعادة فاعل الخير، سعادة فاعل الخير، يعني اللي يقدر يوقف مع هذا السيد هذا ويشد ليه بيده، بحالو بحال بزاف د الحالات اللي صورناهم، وبحال بزاف الحالات اللي مازال ما وصلناش ليهم، ديال الانسان محتاج مساعدة، محتاج يد العون. خويا محمد دابا انت اتصلتي بينا وحنا جينا لعندك حتى لهنا الصباديل، لبينا النداء، شنو المطلوب باش الناس يعرفوا شنو المطلوب؟ المطلوب منكم تعاونوني بشي محامي هكا يسري لنا معانا على الوراق على حسب هذا الرفض اللي رفضوا لي، يعرف علاش، يقول لي شنو نجمع، بغيت غير شي حاجة مادية هكا باش ندور حتى انا بحالي بحال الناس، وشي بويت. ضروري هادشي اللي بغيت انا. قاع بويت، خايكم مشروك مع الناس، المهم عا بويت، بويت، المهم عاد طيح الراس وصافي، الانسان يعيش حتى يجيب الله الفرج وصافي. هادشي اللي كاين اخي ديالي. اخوان، النمرة ديال الاخ محمد، كما كاع الناس اللي تعاوننا معاهم. توضيح، النمرة ديال الاخ محمد غتكون في اول تعليق مثبت. كاينين بزاف الناس كيقولوا علاش النمرة ديالكم؟ اخ محمد كون ما كانش النمرة ديالنا محطوطة في التعليق راه ما كانش يقدر يتواصل معنا. حنا كنحطوا النمرة الاولى ديال السيد اللي هو مطلوب خصو يتساعد، اللي باغي يعاون اخ محمد كيلقى النمرة ديالو، واللي محتاج مساعده، حيت هذا الفيديو هذا يشوفوه الناس اللي هما بغاو يعاونوا الاخ محمد، ويشوفوه حتى الناس اللي هما محتاجين المساعدة كما الاخ محمد. فهذوك الناس اللي محتاجين المساعدة غيلقاو النمرة ديالنا هي الثانيه، تواصلوا معنا. ولا كنتوا قريبين لينا هنايا نلبيو النداء ونجيو حتى عندكم كما جينا عند اخ محمد. ونتمناو من الله سعادة فاعل الخير، نتمناو من الله اخويا محمد يلقاو لك شي حل ويتعاونوا معاك. على الله يا ربي. ونعاودوا نرجعوا نصوروا معاك شي فيديو وتكون الفرحة في وجهك، ماشي كما دابا، يعني كنحسوا بك الحزن. ضغوطات نفسيه، وانسان ما كرهش يبدل الحياة ديالو، خصوصا طلع هو كي الفكر ديالو قلنا غيمشي يتعالج وعيبرا وعادي، فهمتي؟ ولكن داك الشيء كي تقدر تلقى شي فرج، ولكن داك الشيء كيطالب الوقت، طالب الوقت ديال بصح. انايا في الطبيب دابا رانا 5 سنين وانا متبع معاهم، فهمت؟ وكانوا مع كورونا كانوا كيوقفوا، كيبدلوا، كيعاودوا لي داك الشيء من الاول. دابا حاليا عاوتاني يعاودوا لي داك الشيء من الاول، فهمت؟ داروا لي العملية جوج مرات هنايا. ديال هذيك العمليه؟ هذه على حسب داك الطرنيوس دي هنايا، قالوا لي عندك هذاك الكتف هذا طايح، كل ما سنة كتكبر هو كيزيد يطيح وتعمل كره. قالوا لي غنوقفوا لك، نديروا لك الطرنيوس هنايا باش ما يزيدش يهود، باش تبقى واقف شي شويه. اما من ناحية الرجلين، واش لقات هذه العملية هذه نجحت؟ نجحت، ولكن في الاول كانت عدلت لي بحال infection هنايا، ميكروب، وعاودوها لي، ولكن دابا مزيانه. دابا كتبان براس يعني. براس، دابا راه شي عام زياده. داروا لك هنا في اسبانيا؟ اسبانيا هنا في الطاولة، في هذا الطبيب هذا اللي هنايا. على الاقل بعدا هما هنوك من هذه الكره هذه. لا، هما كيعاونوا، ولكن خص الوقت. باش يعاونوك راه خص اللي يوقف معاك. من الاخر، الا ما لقيتيش اللي يوقف معاك راه ما غاديش يعاونوك. باش خايف انا اخرج من الزنقة ولا. لا حول ولا قوة الا بالله. باش نختموا هذا الفيديو هذا الاخوان، خويا محمد، بغيناك توجه شي نداء للاب ديالك والام ديالك وحتى الاخت ديالك، يعني تشكرها، بغيناك توجه لهم شي نداء هنا للوالدين ديالك. انا كنشكر اختي بزاف، وكنشكر ولادها، وكنشكر خصوصا النسيب ديالي كيعاونني بزاف مسكين، ولكن ما بيدوش عليا حتى هو، الله يحسن العون، الضغوطات، حتى هو عنده ولادو وعنده مسؤولية ديالو، الله يحسن العون. دابا انا ما كرهتش من ناحية الوالد ديالي، كنتمنى من الله زعما يتستغبوا لي الوريقات ونهود عنده ويشوفني ونشوفو. الوالدة كنقول لها اسمح لي، اللي عطى الله هو هذا، ما كرهتش زعما انا نفرحك بحالي بحال الدراري الحومه وهادي انا نجي، ولكن اللي عطى الله هو هذا، ما خبعت والو، الحمد لله على كل حال. ما كرهتش الناس زعما يتعاونوا معايا ويوقفوا معايا هكا ولا شي بويات كيما كان، بعدا نرتاح نفسيا، ما نبقاش مضغوط، وهذا هادشي اللي كاين، الله يرحم والديك. والختام ديال هذا الفيديو الاخوان هو دعوه لكاع المسلمين، الله يعطينا صحتنا، الله يخلي لنا صحتنا كاملين، لان الا خانتك الصحة راه صعيب، ما كيحس بالاحساس هذا غير اللي خانته الصحة كما الاخ محمد. خويا محمد، كنشكرك بزاف يعني على هاد الصراحة ديالك، وكنتمنوا من الله انه يوقفوا معك الناس، واسمح لنا يعني ما كناش عارفين انك من قبل اخي محمد، والله الله يحفظك اخي. الله يرحم والديك، لا مسمحوا لنا. ان شاء الله نمرتك كنحطوها وغيتعاونوا معك الناس اخي. انا نزدك الميكي ديالك. هاك اخي محمد، هاك.